تخسروا حينا. أنا مثلك أو أقل قليلا. عم تنزف كتير، ما عم بيوقف الدم. معي سكري بيطول ليوقف النزف. من شو اجاك السكري؟ غير شوفي يعني مشان شو بدك تركب رف؟ انا بس بدي افهم. على اساس انه يعني كتبك يا الله مقتلين بعضهم، اتحشر وين ما كان، او استناني انا الشغيل تبعك بيجي براسي بركب لك الرف بلا ما تشق ايدك وتشقنا معك. بعدين كم مرة بدي لك طب من وراك؟ لسه ثيابك على الصوفايه وكتبك مبحترين والمجلة عايم وراكب بدك تدق لي رف. انا مالي خدام عندك، عم اجي من شغلي عايف حالي وتعبان. خلص كل واحد يضب اغراضه لحاله. طيب أنا مستأذن، يلا تصبحوا على خير. لا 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 طولي بالك، هدي هدي وارتاحي. أخي حبيبي جابر معصب جاي من برا، هلا بيروق. عدي وردة عدي، أنا آسف جاي طالع خلقي من برا. لا معلش، هو تأخر الوقت وكنت مرقة ومحمود جارح إيده وما عندكم سبيرتو وشاش. طيب خلص عدي عدي، بتشربي قهوة وبعدين بتروحي. شفتي؟ قال لك جاي طالع خلقه من برا. عدي عدي. جا عبالي اشوفك بس تصير عند مرتك شو بدك تساوي. والله لتمشيك مثل التوتو. انت متجوز؟